السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة هنتكلم عن مشكلة الصرف المتواصل في الغسالة الهاف اوتوماتيك. ان الغسالة بتصرف مية وزرار الصرف مقفول. هنوريكم ازاي نحل المشكلة دلوقتي. كنا عملنا فيديو مشابه قبل كده، ولكن الغسالة 7 كيلو التوشيبا، ولكن النهاردة هنوريكم الموديلات التانية من توشيبا، ال 10 كيلو وال 12 كيلو، وكذلك الغسالات الفريش واليونيفرسال كلها نفس الفكرة. كل اللي احنا هنحتاج نعمله ان احنا هنفك الصامولة البلاستيك بتاعة الصرف، بتاعة مجمع الصرف زي ما انتم شايفين كده، عكس عقارب او عكس اتجاه عقارب الساعة. بنلاقي كاوتشة، وتحت الكاوتشة دي غالبا بنلاقي دبوس او بنلاقي اي حاجة معلقة الكاوتشة. بننضفها وبننضف الكوع ده او المجمع ده كويس لو في اي رواسب او اي حاجة، وبنرجع نركب الكاوتشة دي مع اتجاه عقارب الساعة زي ما كانت. ده بالنسبة للغسالات الفريش زي ما قلنا، واليونيفرسال واليونيون اير والتوشيبا ال10 كيلو وال12 كيلو. زي احنا كنا عملنا في فيديو قبل كده كان المجمع قدام، انما هنا المجمع او الكاوتشه بتبقى ورا في ظهر الغسالة. وبكده احنا خلاص حلينا المشكلة. زي ما انتم شايفين ما بقتش بتنزل ميه الا لما بدوس او بفتح الزرار. وبكده احنا خلصنا الفيديو بتاع النهارده. يا ريت اللي شاف الفيديو يعمل لايك ويشترك في القناه. لو في اي تعليق او اي استفسار كلمونا في التعليقات. شكرا، السلام عليكم.